مدني أعاد هيبة الجيش الروسي، غير قرارات وأشعل حروبا. البوذي الوحيد في الحكومة الروسية، والرجل الذي كسب رضا بوتين بسرعة البرق، رجل المعارك الحاسمة ومهندس ثاني أقوى جيش في العالم، صديق وحليف مقرب من سيد الكرملين، ورجل يعول عليه لقادم الأيام، ذراع بوتين اليمنى ومهندس حربه في سوريا وأوكرانيا، سيرجي شويغو، الجوكر في روسيا. على مدار قرنين من الزمن لم يكن للجيش الروسي أي دور في صنع القرار السياسي للبلاد، على الرغم من الأهمية الكبيرة التي تمتع بها داخل المجتمع. فعبر التاريخ يذكر أن الجيش شارك في العام 1825 في سياسة البلاد بشكل مستقل أثناء انتفاضة الديسمبريين الفاشلة ضد القيصر، إذ حاولت حينها عدة أفواج من النخبة إطلاق ثورة. وفي العهد السوفيتي بقي الجيش تحت رقابة الاستخبارات دائما. ومن بعد السوفييت التزم بوتين بهذا التقليد، ومنح الأجهزة الأمنية سلطة أعلى من الجيش. ففي حربه الأولى بالشيشان عام 1999 أدار جهاز الأمن الفيدرالي الحرب بالكامل، وقدم الجهاز حينها الحرب على أنها عملية لمكافحة الإرهاب. كما استمر بوتين بمنح الصلاحية لجهاز الأمن في قمع المعارضة أو حتى العمليات الخاصة داخل وخارج البلاد، ما جعل الجيش فعليا تابعا لجهاز الأمن ويتحكم فيه. تركيبة الجيش الروسي والقوات الأمنية في روسيا دفعت حتى وكالات الاستخبارات الغربية للتركيز على الأجهزة الداخلية لروسيا وليس الجيش. ومع مرور السنوات كان بوتين يدرك تماما تراجع نفوذ الجيش، بالإضافة لانخفاض المعنويات بشكل كبير، خصوصا بعد إخفاقات أفغانستان. فوجد حلال المشاكل والرجل الجوكر في الدولة الروسية، وهو سيرجي شويغو. فما هي قصته؟ لعائلة حزبية ولد شويغو عام 1955 في مدينة تشادان بجمهورية توفا الروسية. والده كان مسؤولا حكوميا رفيع المستوى. يدعي شويغو أنه تعمد في الكنيسة الأرثوذكسية الروسية عندما كان طفلا، لكنه في الحقيقة هو البوذي الوحيد في الحكومة الروسية، ويعرف بأنه ليس متدين بشكل علني. عام 1977 تخرج سيرجي بشهادة جامعية في الهندسة المدنية، واتجه سريعا إلى سيبيريا للعمل في مشاريع البناء. وبعد ذلك ب13 عاما قرر الانتقال إلى موسكو، ليعين نائب رئيس لجنة الدولة للهندسة المعمارية والبناء في الاتحاد الروسي. تولى بعدها منصب الرئيس الأول للجنة الحكومية للدفاع المدني، ثم وصل لمنصب وزير الدفاع المدني والطوارئ. إلا أن الصعود السحري لسيرجي بدأ في العام 2000، وذلك عندما ترأس حزب روسيا الموحدة، وهو ذاته حزب بوتين. ففي العام 2008 ترك بوتين الرئاسة لصديقه المقرب ديمتري ميدفيديف ليشغل منصب رئيس الوزراء في مرحلة سميت بإعادة البناء، وكان الهدف الرئيسي فيها إصلاح القوات المسلحة الروسية، خصوصا بعد الأداء المخيب في حرب جورجيا عام 2008، إذ اتضح حينها أن الكثير من الدبابات والعربات المدرعة لدى الجيش لم تتمكن من الوصول لهدفها، وأن أغلب أسلحة الجيش عفى عليها الزمن. دخلت الدولة في خطط عدة لإصلاح الجيش، كانت من بينها فكرة استخدام القوات ذات الأغراض العامة فقط في الحروب المحلية، بالإضافة لتخفيض عدد الجنود الاحتياطي إلى 700,000 بدل 8 ملايين، مقابل تدريبهم وتجهيزهم بشكل أفضل، وليس الاعتماد على الخزان البشري بشكل عشوائي. وبين الأحاديث والتوقعات عاد بوتين للكرملين من جديد عام 2012 ليقرر تعيين المهندس المدني الذي لم يسبق له أن خدم بالجيش وزيرا للدفاع. سيرجي شويغو رقي بشكل سريع لرتبة جنرال، وبات الآمر الناهي في الجيش مع صلاحيات لا محدودة من قبل بوتين. فماذا تغير منذ وصوله لمنصب وزير الدفاع؟
سبقته شهرته للمنصب بأنه واحد من أكثر الإداريين موهبة في روسيا، وسريعا انطلق في إزالة أي آثار للوزراء السابقين، حيث أعفى رئيس هيئة الأركان العامة وعين بدلا منه أحد المعارضين للإصلاحات السابقة، خصوصا أنه جاء للمنصب كجنرال ليس كمن سبقه من وزراء الدفاع. ومنذ اليوم الأول تعامل بجدية صارمة مع كل مكونات الجيش، حيث ألزم الجميع بارتداء الزي العسكري، وأجبر حتى الموظفين الإداريين على خلع البدلات الرسمية. وفي العام 2017 أصدر قراراً بتغيير الزي العسكري للجيش ليصبح مشابهاً للزي السوفيتي القديم، وركز أكثر على الاستراتيجية العسكرية والجاهزية الميدانية، حيث تبنى مبدأ الابتكار عالي التقنية، كما أسس قيادة سبرانية ودمج القوات الجوية مع القوات الفضائية، ليعلن بذلك عن تشكيل القوات الجوفضائية الروسية، وأعاد ترتيب كامل القطاعات العسكرية مع التركيز على الصناعات الروسية، ليمنح الجيش مكانة جديدة داخل الحكومة. ومن ثم بدأ بحصد النجاحات التي رفعت من اسمه. ففي العام 2014 اندلعت ثورة الميدان الأوروبي في أوكرانيا، وذلك ضد الرئيس يانكوفيتش الموالي لروسيا. دفع بوتين حينها بجهاز الأمن الفيدرالي إلى كييف، وذلك للمساعدة في القضاء على الثورة، لكن الجهاز فشل في إيقاف المحتجين، وانتهت الثورة بهروب حليف روسيا من كييف، ليتجه بوتين سريعا نحو الجيش الروسي الذي بدوره رد الضربة دون توقف، حيث دخل لشبه جزيرة القرم وسيطر عليها خلال مدة قياسية، ليثبت شويغو سرعة وكفاءة الجيش الذي أعاد تشكيله. عام واحد بعد ذلك واستنجد رئيس النظام السوري بشار الأسد بروسيا لدعمه، ليجد شويغو فرصة ثانية سريعة له، فنفذ تدخلا عسكريا داعما للأسد في سوريا، نجح من خلالها من استعادة عديد المناطق بعدما كان الوضع يسير لخسارته العاصمة دمشق. شهرة وقوة ونفوذ وتجارب ناجحة رفعت من أسهم وسيطرة شويغو داخل القرار الروسي. فخلال التغيير الحكومي الروسي عام 2020 اعتقد الجميع أن شويغو سيغادر المنصب، لكنه استمر دون أن يهتز أبدا، ليثبت سلطته ونفوذه لدى رجل الكرملين. ومع انطلاق الحرب الأوكرانية كان شويغو اللاعب الرئيسي فيها، إذ أن بوتين دفع بجيشه وهو متأكد من قوته تحت قيادة شويغو، بالإضافة لوجود العديد من الخطط والاستراتيجيات التي يوفرها الجيش. وفي ذات الوقت التاريخ الناجح لشويغو في الحروب التي خاضها ليكون الجوكر والجنرال الناجح دائما داخل الكرملين الروسي.